السلام عليكم، تبارك الله عليكم. كما كتشوفوا ها هي مصبوغه، شوفوها واش مصبوغه مزيان كما كتشوفوا، فعلا ناضيه شركه. ايوا تبارك الله عليكم. هادشي هذا اللي كاين هو الخدمة ديالنا اللي كتكون في هذه الطريقة هذه، والحمد لله غادي نمشيو بعيد. المهم حنايا اصلا مشينا بعادين، فهمتي؟ راه حنايا بعادين على المغرب. المهم ما علينا، المهمة ديالنا وهو انكم تكونوا استفدتوا شي شوية، وباقي في فيديو اخرين ان شاء الله باش تدربوا بطبيعة الحال. راه كلشي انا كندرب وانتم كتدربوا، وهذه هي الحياة. شوية من عندي وشوية من عندكم. اذا خليتكم على خير، تبارك الله عليكم، يلا الله يعاون.